رجع شوي لورا. بس لحظة. هاي السيارة الشباب حرقوها بعد ما اطلقت الرصاص علينا. 25/2. هاي حلب يا بشار، والله لتجيب اخرتك.